ضمني عندك يا جداه في هذا الضريح، علني يا جد من بلوى زماني أستريح. ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكة. جد صفو العيش من بعدك بالأكدار يشيل، وأشاب الهم رأسي قبل أبان المشي، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيد ونداء بافتجاع. يا حبيبي يا افتجاع، يا حبيبي يا حسين. قال بني إن لك منازلا في الجنان لا تبلغها إلا بالشهادة، هذا أبوك وهذه أمك وهذا أخوك قد اشتاقوا إليك يا أبا عبد الله، فاخرج إلى ناحية كربلاء. أنت يا ريحانة القلب حقيق بالبلاء، صوتك إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد أقبل، فاتخذ درع عيني من صبر وحزم سابقين. وحسينا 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 ستذوق الموت ظلما ضميا في كربلاء، وستبقى في ثراها عفرا منجدلا، وكأني بنائم الأصل شمر قد علا صدرك الطاهر بالسيف يحز الودجين. وحسينا وحسينا وكأني بالأيام من بناتي تستغي، سغبا تستعطف القوم وقد عز المغي، قد برى أجسامهن السير والضرب الحث، بينها السجاد بالأصفاد مغلول اليدين. وحسينا